أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. شاء الله سبحانه. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. سبحان الله. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون. ما شاء الله. وإنا لجميع حاذرون. الله تجزيه خيرا. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا. الله. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. حياك الله أكرمك الله. سبحانه. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون. سبحان الله. اللهم زد فزد ما شاء الله.
وأسلمنا